Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, j'espère que vous allez bien aujourd'hui. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui on va voir من بعد ما شفنا chapitre 1 اليوم غادي نشوفوا chapitre 2 de la boîte à merveille. Donc من بعد ما شفنا الجزء الاول من شابتر دو لا بواط ا ميرفاي. دائما ملي كتكون لو رومون كنسولينيو على لو تيتر، داكوغ، دائما خصنا نسطرو على لو تيتر باش نعرفوا انه هو العنوان ديال القصه. دونك من بعد ما شفنا شابتر 1 aujourd'hui on va voir chapitre numéro 2. دونك على بركه الله. شير زليف كيف ما شفنا في شابتر 1 كانت سالت لينا لا ديسبيت اونتر لاله رحمه الى لا زبيده على لو جور دو ليسيف، يعني كانت تخاصموا لينا على النهار ديال التصبيح اللي هو لاندي. دونك هذه هي الحاجه اللي سالت بها شابتر 1 باردون. دونك شابتر 2 كتبدا لينا بلو ماردي، داكوغ. دونك لو ماردي شنو لو ناراتور ديتيست لو ماردي، كيكره هذا اليوم ديال الثلاثاء. علاش؟ car elle doit réciter les chapitres du Coran après depuis l'entrée à l'école coranique, donc c'est-à-dire le MSI. Alors قلنا le narrateur هاد chapitre غتبدا لينا بلو ماردي، داكوغ. le narrateur déteste le mardi، كيكره ماردي. علاش؟ car il doit حيت يخصو يعرض لي شابيتر دو كورون، يعني دوك الاجزاء اللي قرا في القران اللي حفظ في القران ابري depuis l'entrée à l'école coranique، يعني ملي اول مره دخل المدرسه ديال القران c'est-à-dire لو مسي، داكوغ. دونك وكان التعامل ديال الفقيه صعيب معاهم في ليكول كورانيك، كانوا كيتعاملوا معاهم بالعصا، يعني كيضربهم او ازار، يعني فين ما جات الدقه، يعني سوا حافظ سوا ما حافظش كيبدا يضرب. هادشي اللي كان كيعاود لينا لو ناراتور على الفقيه، انه كيبقى يضربهم. دونك كان العنف فانهم باش يحفظوا بالعنف. دونك هذا يقدر يكون سوجي ديال البرودكسيون اكريت في لا بوط ا ميرفي، يعني لا كومباريزون بيان لا ديفيرونس انتر ليكول coranique ou bien l'école traditionnelle et l'école moderne. دونك الفرق ما بين المدرسه القديمه ديال شحال هذا والمدرسه الحديثه العصريه اللي حنا دابا كنتعلموا بلا عصا بلا والو. دونك تما في هذاك الزمان كان طاغيه العصا، يعني التلاميذ باش كيتعلموا كياكلوا العصا، كانوا كياكلوا العصا. هادشي علاش لو ناراتور ديتيست لو ماردي. اول حاجه بدا لينا بها سيدي محمد كيعاود لنا على ليكول كورانيك، على التعامل اللي كيتلقى فيها. Alors le narrateur déteste le mardi كيكره يوم الثلاثاء car elle doit réciter les chapitres du Coran، حيت خاصو يعرض هذوك لي شابيتر دو كوران كاملين اللي تعلمهم، يعني après depuis l'entrée à l'école coranique، يعني ملي دخل المدرسه خاصو يعاود يعرض لينا هذاك الشيء كامل. دونك ملي كنقولوا ليكول كورانيك سيتادير شيخ زيلف قلنا بهذاك كثره الضغط اللي كيتعرض ليه سيدي محمد في المسجد. لاله زبيده فاش مشات تجيبو، دونك لاله زبيده ا روماركي كو لا بو دو سون فيس اي بال، يعني ان الابن ديالها البشره ديالو شاحبه او الوجه ديالو شاحب، وبالتالي غادي يكون مريض. دونك هذه هي الملاحظه اللي لاحظت لاله زبيده. زيليف هنايا هاد لو ماردي سو ماردي لاله عائشه. شكون هي لاله عائشه؟ كيف ما كنعرفوا هي اون انسيان فوازين دو لا فامي، يعني جاره قديمه، انسيان يعني قديمه، فوازين يعني جاره دو لا فامي، كونساي يعني كتنصح à la mère كي سو سون مالاد. نصحات الام. شكون هي الام؟ هي الام ديال لو ناراتور اللي هي لاله زبيده. نصحاتها اللي كتحس اون ميغرين، يعني عندها الشقيقه، داكوغ. دونك دو سو روندر او سانكتويير دو سيدي علي بوغالب. دونك نصحاتها باش تمشي تزور الضريح او الولي اللي كان الاسم ديالو هو متواجد بمدينه فاس، سيدي علي بوغالب. دونك هما كانوا كيامنوا انه الامراض كتجي من العين، يعني ما كيمشيوش للامراض العضويه ولكن كيمشيو للامراض ديال العين، السحر، الشعوذه اكسيتيرا. دونك نصحاتها قالت لها بما انك انت والابن ديالك مرض، دونك خاصكم تمشيو تزوروا الوالي سيدي علي بوغالب. دونك بقات كتقنع فيها وكتنصحها باش يمشيو يزوروا الوالي سيدي علي بوغالب. الوغ شير زيليف، دونك من بعد ما نصحاتها لاله زبيده قالت ليها خصك تمشي تزوري الولي الصالح اللي هو سيدي علي بوغالب. دونك بور كونجوري لو موفي او، يعني باش تحارب هذيك العين الخايبه، كي فرابي سون فيس اون لو فوزون بوار. دونك هذيك العين اللي صابت الابن ديالها باش يمشي الابن ديالها ويشرب من هذاك الماء المعجزه miraculeuse. دونك boire l'eau miraculeuse de ce lieu saint ديال هذا الولي الصالح.
دونك هادشي اللي حاولت تقنعها به لاله زبيده. دونك لاله زبيده شنو دارت؟ سيد او objurgation instante de son note. دونك هي مالها بعد مابقاش كتلح عليها. دونك يعني هي قبلات انها تمشي للولي الصالح. دونك هذا هو قلنا pour conjurer le mauvais œil. دونك باش تحارب هذيك العين الخايبه كي فرابي سون فيس اللي ضربت الابن ديالها وحتى هي مريضه. دونك اون فوزون اشنو خص يدير الابن ديالها؟ اون فوزون بوار لو ميراكولوز دو سو ليو سان. دونك باش يشرب من واحد الماء اللي هو كنعتبروه بحال المعجزه ديال هذاك الولي الصالح. لاله زبيده مسكينه شافت حتى هي شويه تقبل سيد او زوبجورغاسيون انستون دو سون نوت. دونك ديك الصديقه ديالها بقات كتلح عليها. دونك قبلات انها تمشي للولي صالح. من بعد ما قنعت لاله عيشه اللي هي لا ميور امي ديال لاله زبيده، قنعتها انهم يمشيو للضريح. بقات كتلح عليها. دونك قالت لها يلا نمشيو. دونك اريفي او موزولي. دونك ملي وصلوا للضريح elle se mit à implorer en égrenant leur chapelet de griefs et de problèmes devant le catafalque. دونك مشاو جلسوا قدام المقابر وبقاو كيطلبوا يعرضوا المشاكل ديالهم يعني الهموم ديالهم، وكيطلبوا كيقولوا كيعاودوا داك التعويذات ديالهم اللي هما متعودين انهم يقولوهم فاش كيمشيو للاضرحه. بقاو كيطلبوا يعني ربي يحقق لهم الاحلام ديالهم ويشافي ليه الابن ديالها ايتترا. دونك هادشي اللي مشاو بقاو كيديروا قدام الميزول. الوغ لو ناراتور دونك pendant que la préposée au mausolée prière à la faveur des deux femmes, un chat donne un coup de greffe au narrateur. دونك ملي كانوا هما منشغلين كيطلبوا كيهضروا مع ديك السيده اللي كتحضر الاضرحه وكانوا قدام ديال القبور كيطلبوا باش تقضي لهم الحوايج ديالهم، نساو لو ناراتور، نساو سيدي محمد. وبالتالي جات واحد ان شا اللي كنعرفوا ان الاضرحه كيكونوا فيهم لي شا يعني القطط. جات ان شا دون ان كو دو غريف او ناراتور، جات فيه تعطيه واحد القمشه في الوجه ديالو. داكوغ الوغ هادشي شنو غادي يطرا من بعد؟ لو لوندومان الغد ليه لو غارسون بليسي يعني جا مضروب في الوجه ديالو نو فا با اومسيد ممشاش للمسيد. cela le rend heureux. هادشي رجعو انه يكون سعيد وفرحان. دونك هو ملي ما غيمشيش للمسيد الغد ليه غادي تكون عطله، غيجلس واحد اليومين في الدار بالتالي ولا سعيد، حيت هو المشكل عنده هو المسيد، يعني كان كيكره يمشي للمسيد. شير زيليف بما ان لو ناراتور بقى غير في الدار، دونك en se réveillant ملي فاقو elle entend les salutations et les souhaits d'usage entre les voisins. دونك ملي فاق الصباح كيسمع هذاك الحاجه اللي ابيتويلمون كيسمعها، هو داك التسليمات، يعني كي صبحتي كيدير كيصبحوا الوليدات ايتترا. دونك نهارك مبروك داكوغ لي سوي، يعني دوك الامنيات اللي كيتمناو الجيران لبعضياتهم، يعني داكشي ابيتويل يعني يوميا كيتعاود نفس السيناريو، يعني ما كيعرفش واش داكشي من القلب ولا غير نفاق بين الجيران. الوغ قلنا اون سو ريفيون il entend les salutations يعني كيسبحوا على بعضياتهم صباح الخير ايتترا، et les souhaits d'usage entre les voisins يعني ما بين الجيران، كي صبحتي كيصبحوا وليداتك ايتترا. دونك عندنا فاطمه بزيويه اشنو غادي دير؟ فاطمه بزيويه جابت واحد البيني لو ناراتور. دونك لو ناراتور se régalait pardon avec les deux beignets que la voisine اللي هي فاطمه بزيويه lui apporte. دونك هو عزيز عليه السفنج، بالتالي جابت ليه واحد جوج ديال السفنجات وبقى كيستمتع بهم حيت هو من يعني كيبغي السفنج. لو تينيو فيان بور فير لي كوميسيون دو ميناج. دونك من بعد ما خدا سيدي محمد هذاك البيني وكلاه وداكشي، هو يجي يجلس لو تينيو باش يدير لينا يجيب لنا التقه ديال الدار ايتترا، حيت هو المتعلم ديال لو بير دو ناراتور. دونك هذا هو دريس لو تينيو كيف ما شفنا في الشخصيات اللي ديجا هضرنا عليهم. عندنا لاله رحمه، شنو غدير لاله رحمه؟ مي سو كي ريجوي لو ناراتور. دونك الحاجه اللي فرحات لو ناراتور هي سي لو بوتي اليفون، واحد الفيل صغيور اون فير ديال الزاج كي لوي اوفر رحمه. دونك رحمه واخا هي شفناها في القصه في السلات تخاصمات لينا مع لا مير دو ناراتور، تخاصمات مع الام ديال لو ناراتور، ولكن جابت واحد ليليفون، واحد الفيل صغيور ديال الزاج جابتو لسيدي محمد حيت عارفه عزيز عليه هذوك لي زوبجي. داكوغ دونك بالتالي سيدي محمد فرح بهاد لوبجي. شير زيليف من بعد ما خدا هذاك لو بوتي اليفون، هذاك الفيل الصغيور ديال الزاج،
دونك لو ناراتور ديسيد دو لو هاد لو كترجع لينا على لو بوتي إليفون. دونك لو رونجي دون سا بواط ا ميرفي. دونك قرر انه يحط هذاك ليليفون، يشد لا بواط ديالو يحلها ويحط مع دوك لي زوبجي اللي عنده، دوك الاشياء اللي عنده، يحط معاهم هاد لو بوتي إليفون. داكوغ. دونك في صندوق العجائب ديالو، يعني في سا بواط ا ميرفي. دونك شير زيليف، هادو هما اهم الاحداث اللي كاينين عندنا في شابيتر 2. غنيه بالاحداث. كنتمنى انكم تقراوها مزيان باش تشدوا مزيان، باش لا بغيتو ديروا سيتوياسيون دو باساج، يعني عطاكم واحد ليكستري وقال لكم اين بلاصه كاين هاد ليكستري، خصكم تحفظوا الاحداث و اون ميم طون تقراو القصه. كنصحكم انكم تقراوها، تحاولوا تقراوها وتعاودوا تقراوها باش تشدوا مزيان لي زيفينمون، باش تجاوبوا على الاسئله بطريقه صحيحه ان شاء الله. وكنتمنى لكم التوفيق والى فيديو قادم ان شاء الله.